فتحت على البسارية بتاعتي. شايفين الشكل بتاعها التحفة. بسارية، أنا من عشاق البسارية، أنا بعمل فسيخ باحتراف. بفسخ الفسيخ وببيعه، ولكن أنا ما بحبش الفسيخ، دي حقيقة. دي حقيقة فعلا، انما انا بحب البسارية، وللاسف هي ليها مواسم، وعملتها مرتين في الشتاء. شايفين شكلها؟ لو انا بقى صاحب مزاج عالي قوي غير ام محمد بتاكلها بحالها كده، زي ما كذا حد في الكومنت قال لي احنا بناكلها بحالها ما بنقشرهاش. انا بقى عندي صبر طويل قوي، اشيل الشوك منها واشيل العظم ده بقى واقعد اكل كده واتكيف، واحطها في علبه في الفريزر واطلع حبه بحبه واكلهم. والله وانا بسجل الفيديو ده قبليها ب10 دقايق كنت لسه ضارب رغيفين. شايفين شكلها؟ اللهم صل على سيدنا النبي، الله اكبر. الفيديو على بعضه 3 دقايق، هتحترفوا ازاي تعملوا البسارية. ومكوناتها بسيطة جدا وما بتبوظ. ما تخافوش من البسارية ان هي ممكن تبوظ، لا. الفسيخ حساس، السردين حساس، انما البسارية دي لا ابدا، ما فيهاش اي حاجة. مكوناتنا ايه يا عم؟ مكوناتنا معلقة شطة خشنة، ومعلقة بابريكا، ومعلقة كركم، ومعلقتين ملح رشيد، الملح الخشن ابو 3 تعريفة عند العطار ده. طب ايه معلقة الشطة الخشنة دي؟ اللي هي الشطة القرون. نجيبها ونفرمها ونشتغل بيها، هو تشتغلوا بشطة ناعمة، الشطة الناعمة هتبوظ الدنيا. تمام. وحطيت معلقتين زيت وقلبت وركنت طبق اهو على ايدكم الشمال. ولسه ام محمد مورياكم اهي البسارية. طب البسارية ديت ايه بقى؟ بنعمل ايه؟ بننضفها؟ ولا بننضفها ولا بنعمل اي حاجة، احنا بنجيبها بنشطفها مرة واتنين وتلاتة وبنصفيها فين؟ في المصفى بتاعت الرز. تقعد قد ايه تتصفى؟ يوم كامل. يوم كامل تتصفى وتتغطى عشان ما يجيش عليها اي طير ولا اي حاجة. تمام. طيب وانا عندي هنا بقى الجردل الصغنون دوت كان بتاع جبنه، ام محمد استغليته، حطت شويه من الخليط بتاعنا ده اللي هو الملح والكركم والبابريكا في الارضيه، ونزل بشويه منين؟ من البسارية. طب ما فيش الجردل ده في شنطه عادي يا جماعه؟ البسارية دي تتخلل في اي حاجه، ده ممكن تتخلل كده في الهواء الطلق، ما بتبص. ونحط شويه بشويه، وبعدين نرجع نحط ايه؟ الخليط بتاعنا اللي هو ايه؟ اللي هو الملح الرشيدي. عشان ما حدش يسالني ايه الملح الرشيدي ده، هو ملح خشن. راح عند العطار ولا عايز ملح خشن، الكيلو ب 3 جنيه باين ولا ب 4 جنيه، انا مش فاكر يعني. ورشه على بعضها اهو. طبقات، ام محمد بتعمل طبقات اهو، شايفين؟ ما شاء الله. وبترمي وكميات، وطعمها فظيع فظيع. الواحد بياخدها كده يحطها جنب اي اكله بتفتح النفس بصراحه. وبعدين بنقلبها كله على بعضه، ونزلنا بقى باقي الزيت. انا استخدمت زيت قد ايه؟ نص كوبايه زيت. ونقلبها تقليبه يمين وشمال. وهنا اهم حاجه زي الفسيخ بالظبط، التغليف. نغلفها بقى. ايه دي؟ شنطه، هي شنطه اللي هي النايلون البلاستيك ديت، رابطه بالراحه عشان ما نعجنهاش. وبعدين نحطها في شنطه كمان. وبعدين نحطها في الجردل، والجردل نفسه نكيسه بشنطه كمان، يعني عشان نمنع ايه؟ دخول الهواء. واحنا في فصل الشتاء نيجي بقى اهم حاجه، نقعد قد ايه يا عم الحاج في الشتاء؟ 10 ايام. قبل كده كنت قايل اسبوع، لا المره دي 10 ايام، عشان الجو بقى ساعه يا جماعه، الواحد خلاص هيموت من البرد. احنا في ساعه وهنموت من البرد. فهنقعد قد ايه في البسارية؟ هي 10 ايام وهتطلع زبده بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده بقى. دعموا بقى الفيديو بلايك وبشير واشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.